حيا الله من هلا والله. شرفتنا. هلا بيك. عسى ما تكلفت في الطريق بس. لا والله تساهيل، طلعت سهلة، ها؟ مبكر الصبح. اي. طريق حليو، نص الاسبوع ما في زحمة. صح، ما في احد الحين. لا كلش ساهيل. كنت احاتيك والله، والله كنت احاتيك. لا الحمد لله. قلبي عليك. حبيبي. الحمد لله على سلامتك، سلمك. نورت الكويت. طول لي عمرك. نقول مساكم الله بالخير وحياكم الله في حلقة جديدة ومميزة من برنامج جدير بو بدير. هذا من ترى النحت هذه من شيء والحاط والرطوبة، بس اشوى تعدل الجو. نقول مرة ثانية حياكم الله في برنامج جدير بو بدير في حلقة مميزة جدا جدا جدا، خاتمتها مسك، ختمناها امس واليوم نهاية الختام مع الخليج مع ال GCC. اليوم طباخ جميل جدا، ما يرضى يقول شيف، يقول طباخ، يستانس على كلمة طباخ. طباخ بحريني اليوم من البحرين، طباخ بحريني اخوي وحبيبي وعزيزي احمد القاهري، شيف احمد القاهري، معروف في الانستغرام وسوالفه، شكله لبناني، جنسيته بحرينيه، قلبه كويتي، ما تدري وين يوصل. خلينا نشوف منهم. حياك الله. حياك. هلا وبدر. طال هلا عمرك. بالعزيز. الله يعزك، الله اول يعزك. شيء انا وايد مستانس ان شفتك. الله يعزك. طبعا المناسبة الكبرى اني جيت الكويت، انت شرف. تدري شنو الكويت بالنسبة لي. قلبك حبيبي. قلبك في وثاني الدعية. شيء انت، وثالث شيء الشاهد. على راسي. يعني انت امور كثيرة خلتني وانا جاي بالطريق كذي احلم بهاللقاء هذا، فالف شكر لك. تحقق حلمك ان شاء الله في المليون. ان شاء الله عاد الحين. لا المليون صعب. مليون طبخه، مليون إيه، طبخه، ما احنا ماكو فلوس، إيه. بل مليون طبخه. حياك الله، هلا حياك والله، الله، هلا والله. شرفتنا. شيف احمد القاهري مسمي نفسه طباخ بحريني، سيارته مكتوب عليها طباخ بحريني، الانستغرام طباخ بحريني، عنده متابعين وايد يحبونه وايد، يتابعونه باسلوبه، اسلوبه جدا طيب، ونعرف احنا اسلوب اهل البحرين ربعنا كثر نحبهم يعني. ونقول لك حياك الله حياك. وشرفتنا وعلى عيننا وعلى راسنا. شرف لنا طال شفت عمرك. ابداعاتك انا، عزيز. وكان الهدف من البرنامج استاذي هدفنا ان نظهر كل الطاقات والابداعات اللي موجودة هذه اللي عندنا على الانستغرام والعالم اللي يشوفونها على الواتساب والانستغرام والكيك وشنو التواصل الاجتماعي كلها هذه نظهرهم. قناة الشاهد تبنت ان تظهر هالطاقات هذه الشبابية اللي موجودة. احنا في بيت واحد، في اسره واحدة، اسره الخليج موجودة، وان شاء الله لما نصعد على الاسرة العربية كلها ان شاء الله. حياكم الله، ونشوف اخوي اليوم شنو ابداعاته وشنو راح يسوي لنا. زين على السريع شغلتين بنسوي. قول. الاولى سمك مشوي. ايه ترى مرات انا اعلق صح. فاخذ عليه. عادي، ما عادي. ادري ليش. عادي. سمك مشوي. ايه يمكن هو مو منا احنا طالع الفكرة موجودة في كل مكان، صحيح. واحسن مكان يمكن المشاهدين راح يعرفونه اللي هو المسقوف. ايوه المسقوف العراقي. اي شيء مشابه له. صح. وشغله ثانية اخونا وحبيبنا ورفيجنا ابو عبد الرزاق. ابو عبد الرزاق المجلهم، نعم. اي حبيبي. يقول لي الا تسوي بحاري. إيه. قلنا تامر غالي والطلب رخيص، كان عدا عليك قال يلا نمشي السوق، لكن ما قصرت انت. المهم عيوننا لك. الشغلة الثانية كان عد. نشوف شوف هذا كان الحلاوة. عده. يا سلام يا إيه. سلام. ها بحر. حلوة. فنشتغل بحر، بحر، نشتغل بحر. ايوه كل شيء بحري. حلو. حلو. بنسميها بحاري، بحاري، نسميها مكبوس، شغله كذي مشابهة. بس اخونا ابو عبد الرزاق قال سمها بحاري، سمها بحاري. احنا نحب أي. نقول له مطبق. او مطبق. احنا إيه. المكبوس direct يروح على يسمونه شنو؟ مطبق. على اللحم. إيه. يعني مطبق أنا لحم. خذلت هنا. ليش كثر ابو بدر على ما اصيد المصطلحات، لان إيه، الكويت غير تغيير، السعود، تغيير. كبسة مطبق مكبوس. صح. فبس الحمد لله مشينا. اقعد شوي نسولف سوالفنا بعد شوي. تمام. اي زين. مال سوالف الكويت اللي تقول عنها. اي تبي اقول لك المقادير على السريع عشان بعد قول، الاخوان قول، والاخوات قول. يشوفون. طبعا السمك المكون الاساسي، عندك البصل. نعم. الحين نتكلم عن الحشوه. إيه. واغلب هذه المقادير راح نستخدمها بعد بالبحاري. عندنا البصل، فليفله خضراء، عندك الثوم، لومي، شبنت، وكزبره. تدري الكزبره ايش يسمونها بالبحرين؟ ايه حشيش. حشيش، ادري عنه حشيش، الله يبعدنا عنه. اي يا رب. اي وطماط. اي نعم. وعندنا طبعا نجي للبهارات، بهارات احنا ما نبي، انا ترى وايد عندي شيء مهم ابي اوصله حق الكل. نعم. وعن طريق الشاهد ان شاء الله توصل. السمكة. الناس يقولون زفره، هي سمكة يعني شلون احس ان السمكة بدون زفر؟ إيه بدون زفر، عاد زفر تحط عليه بعض النكهات. اي نعم. يجمل هذا الزفر. مو هذا الزفر ما قطع كلامكم بخير. السمكة اذا كانت fresh وطيبة ما عندك شيء، دربك خضر، اما اذا كانت صحيح. مجمده وقديمة ولا صحيح. قديمة وايد لا ما تنوكل. تحتاج تحط لها بهارات عشان تقدر عاد تاكل. احنا نبي نسوي شغل نظيف، نجيب fresh مثل ما جبنا هذه. يا سلام مبارك. عندك الكركم، نعم. عندك الكزبره، اللومي الاسود، قلت لي مساع شغل بحرينيين، اللومي إيه، الاسود لازم. ضروري. اي بالماء يحطون اللومي الاسود. اللومي الاسود واللومي العادي ال fresh على قولتهم. صح. شيء اساسي. ولا اللومي حتى الأسود. الماي الصبح اي يحصل عليه. عندك الفلفل الاسود، اي نعم. الكمون، وبزار السمك. لا قولها بالبحريني الكمون. الكمون سنوت. سنوت. ترى مرات انا اعرف احسن منك. انا يا أقول حلوك. خلطت عندي. فعندك البزار او البهارات، بهارات السمك. نعم. ملح طبعا. في ناس ماشي. بالانستغرام مرات ما قلت نحط ملح ولا لا. يا سلام، يعني اكله بدون ملح شلون؟ ما ادري، بس احنا إيه. نخفف من تدري الضغط هالايام صح. مرتفع. وعندك المعجون طماط اللي هو جميل. الصلصه. هذا الحين خلطه الحشوه. هذه الحشوه، واغلب المقادير اللي قلتها راح نستخدمها بعد بالطبخ. ها يعني بالضبط. انت الحين بتسوي الحشوه مالت المسقوف، صحيح ولا إيه لا؟ نعم. هذه خلينا أهم نسميه سمك مشوي. اي نعم. لان هي الطريقة شوي تختلف. هو مسقوف. اي يعني لا طريقه يعني يسمونه سنجاري عشان السمكة مفتوحة. سنجاري. بدر سنجاري شنو؟ تعال خلي يشوفونك هنا. إيه. ما يخالف، هذه سنجاري جاية من سنجار. في مصر يسمونها سنجاري، اكثر شيء في السعودية سنجاري. احنا تلفزيون الشاهد، واليوم احنا لما نصير انت شيف وتطلع التلفزيون عندك متابعين في كل مكان، فتحاول تغرب. نعم. تغرب اللهجات نفسها، نحاول ان المكون نقوله باكثر من لهجه موجودة. انت الحين انا ضحكت من ساعة، الفلفل البارد اللي هو فلفل رومي، فلفل بارد يسمونه فلفل خضر، تقول فليفله. ايه. هني لو تقول عطني فليفله ما يعرف شنو فليفله. انا تدري ليش قلت فليفله؟ إيه. اخر لحظة غيرت. صحيح. شو اقول يتني فليفله ولا صحيح. عادي فلفل اخضر بارد. سهل. اسهل شيء. يا حلوك يا زين حلوك. طال عمرك. شوف المسقوف فيها الاجواء الحلوة، شاليه وعلى البحر، نبي ختامها مسك، حلقة مميزة وايد ناطرين المسقوف، فهذا المسقوف نسوي المسقوف، نشتغل مسقوف، اسقف مسقوف. اعتقد انه عشان السقف يجي من فوق لتحت، اي من تحت من فوق لتحت. نعم. زين عندنا السمكة، طبعا السمكة جنم او ينم. ينم. ينم نسميها جيم ياء. اي انا عجبتني وايد اليوم بالسوق. إيه. لانها شاويه ولحمها طيب فيها لحمه. نسوي عندنا الخلاطه زين blender. إيه نعم. كلش سهلة، ما فيها اي عقد. البصل ما عندك مشكلة شلون بتقصه، لان انت بالنهاية راح تضربهم كلهم بالخلاط عدل. نقط البصل، الثوم بعد نقطة شي ثلاث اربع فصوص. نعم تمام. طماطه والله زينة، انا ما بقصها كلها لان احنا نبي طماطه يا ليت. اي وبدر نبي نكهتها اكثر من قلنا طماط. اي اربع شيء بدر، ما نبي وايد، لان انت ما انت بتسوي دقوس، انت تبي نكهة الطماطه. صحيح. فنقطها قول واحدة وسط. عندنا الفلفل الرومي البارد. إيه. ايه او البارد لانها صغيرة نتفها كذي طال عمرك، ونخلي النتفه هذيك. يلا حلو. عندنا نقط البهارات شوية من كل نوع. عمي حبيبي قول لهم شنو حطيتوا المقادير. حلو. اي واحدة واحدة. حطينا البصل. اي بالضبط. الثوم. نعم. طماط، فلفل اخضر بارد. قبل لا نحط البهارات. اي عندنا الكزبره. ايوه عشان كذا اذكرك انا. اي الكزبره نقدر نقصها كذي. استأصلها هنا. عطني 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 لا عطني الزايد قطعني. اي نعم. حطينا شوية الشبنت. الشبنت ترى على الذوق، في ناس الكزبره انا اعتبرها اساسية، بس الشبنت اساسي اساسي اساسي. خلاص. سمك بدون شبنت انا هذا اللي اقوله، بس في ناس يقول لك لا مالك شغل. زين اشتغل. عندنا قلنا نرجع البهارات، حطينا ثوم. نعم. نحط بعد بزار، اقول الكمون، السنوت. سنوت. لومي اسود طال عمرك ما نحط وايد لان ما نبي اللون بعدين يسود عليكم. بالضبط. الاكل. فلفل اسود. نعم. سيد العارفين انت الفلفل الاسود ملك البهارات. صحيح. فما يصير ما صحيح نخليه. صحيح. هو والكركم. قلنا الكمون. نعم. بزار السمك، وعندك الملح. الملح ما نبي الملح وايد لان انت واول شيء حط لكم الكركم عشان تعرفون. اي حطينا الكركم. نعم. نعطيه عصرة لومي بس نشيل هذيل. صح. الحبيبات. هذا لومي قبل الكويت من زمان يقولون لومي، بعدين تموا البحرين يقولون اللومي، واحنا تمينا على الليمون. احنا غنينا عليه يا اللومي يا اللومي حامض حلو يا اللومي يا اللومي. عرفنا فيها. زين طال عمرك. خلصنا عاد انا التكنولوجيا هاي ما اعرف لها. روح دربك خضر. انزين. لا كذي اول تنزل. حلو. سكرها روح. نزعجكم شوي ما يخالف. شوي نزيدها لان احنا نبيها تصير يعني تقريبا بس طال عمرك. ايوه. شلون اطفيها الحين؟ بس يعني. حلو نشوفها شنها. هذه على قد هذه انت ما والله كاتب تستوي نطلعها بس. يا حلوك يا حلوك يا حلوك. اي زين طقطقها. ايوه. ليش ترى الناس تدور هالنتفه هذه؟ تدور هالنتفه عندك ايش كثر؟ يلا عطني. زين هذه خلاص دربك خضر. هاي جهزنا، نخلي الخلطة هني. هاي ما نبيها بخليها تحت طال عمرك. عطني اياها. زين في شيء اشيل عنك. اي مهم. نعم. وممكن نخليه مع هذه وممكن لا. اول شيء الزيت. نعم. الزيت ليش طال عمرك؟ عشان ما يحترق، ما نبي يحترق لان نار تعطي ترطيبه. نعم. وتعطي نكهة ترطيبه. بدر بعديك ممكن تبطل هذا. عيوني لك. عيون. عطني سكينتك طال عمرك. دير بالك لان هذه نسكرها عدل. احنا نحطها في العدة مال جدير بو بدير. اي فلازم يبي لها شوية طبعا صبر وانت تطلعها. زين. لازم تكون محكمة ولا هذه بتكتت علينا. انا كل يوم منكتة علي واحدة. وتعال عاد وتعال فتش. اي دير بالك على يدك طال عمرك. لا طال عمرك. لا دربك سهل خلاص. حلو. نرش شوية زيت. اي نعم. زيت زيتون، زيت عادي. نعم. بس علشان الحشوه ما تصير يابسة. زين عندنا شيء طال عمرك مهم، تمر هند. اي تمر هند ترى يلعب دور اساسي. صح. كنا كابتن الفريق بس الجند المجهول. نعم. مو معروف. تمر الهند شوفه هني. هذه الحشوه نخلي شوية هني، نقدر نخليها بالخلطه بس خلي ليش شوية؟ شوية الله يسلمك لان ما نبي حموضته تطغى، عندك انت لومي تمر هند فيصير انت تبي توازي تكنك على كيفك. احنا في الكويت وايد نحب اللومي. زين الحين جايك الاهم اخوي. اي نعم. معاي السمكة. اي لازم ندهنها احنا اول تمر هند الحين طبعا ما شاء الله تغيرت الامور صار سهلة صار. صح. اول السمكة اي تاخذ تمر هند العادي بدينا النقعه. صح. تاخذ الماي ماله وتمرسه. اي احنا عندنا هني نبي ندهنها السمكة او السمكات. نعم. الحين اقول لك خلصنا معاي ابو بدر. نعم. ندهن السمكة اول شيء في من داخل. من برا طال عمرك. حلو. هذول كلهم دهناهم. طبعا السمكة يفضل بعد من برا. اي من برا بعد لازم برا او بالتمره يعني. اي او بالتمر طبعا. اي عندك شيء مهم ابو بدر. نعم. عادة احنا على السريع او تعرف شاليه وهذا تجيب ملح بحري. نعم. قبل لا نغسل السمكة، الملحة اذا تتذكر اول يسوون امهاتنا تسحب تخليه في 10 دقائق ربع ساعة تسحب الدم. اي طير الزفاره تعقم السمكة. كل هالامور صح؟ صح. وعقب تطقها برا بهالتمر بس. نعم. الحين طبعا مثل ما قلت ساهيل عندنا. نعم. زين الحين نبي الله يسلمك نحشي السمكة. بخليها انا يا ريت نحط، شوف هو ممكن نحطها سيده بالشبك. نعم. او نخليها على هذه بعدين نغسلها، ايش رايك؟ شنو تبي؟ بخلي السمكة عشان احشيها عشان تبين بالكاميرا. سهلة. اخليها هني طال عمرك؟ خلها هني عادي شيء. بس. هاي السمكة. نعم. بستخدم ايدي. روح. ولا ايش تستخدم يعني شلون بتحط؟ زين طال عمرك. نعم. ناخذ هذه ونفرش الحشوه. داخل. اي شوف الالوان يا ابو بدر. جميلة جميلة جميلة، راح تشوفها. وشوف اللون حط وانا اراويهم، شوف اراوي اللون الكاميرا. الاخضر شلون. اراوي الكاميرا. شوف اللون الاخضر، ما ادري ليش تعلم مني عشان تبين عدل معاهم. ايوه ايوه. ابو بدر. إيه. ليش لما اقول لك اللون الاخضر تغاور؟ انا ما اقدر اقول شيء. انا اسكت. انا لان انا الجمهور يدري شنو قاعد انا أقول. من دول عدم الانحياز. ما له فيها. ما له فيها. زين طال عمرك، sorry. اي ابو بدر في شيء مهم، واخواني واخواتي ما نكثر الحشو. بحيث احنا ليش؟ لان النار راح تضرب عليه، فاذا كان الحشو وايد يضرب بالحشو ما يوصل للحم. صحيح. فاحنا نحطها طبعا هذا تقدرها انت. احنا في التكنيك وتشوف المطاعم، واليوم المطعم اللي كلينا فيه ترى للعلم ما يحطون حشو، يحطون حشو خفيف كلش. وعقب يحطون الحشو احسن اخر شيء. بس احنا نبيها ويا النار. صحيح، لان هذا راح ينزل بطريقة المسقوف راح ينزل. عمليا خلاص جهزت، شوف حشيناها من كل مكان. تسلم يدينك. خلاص الحين نقدر نخليها تشوفها. خلي نشوفها هني، هذه الكاميرا تشوفها. ايوه خلها، ايوه كاف تبين. فشلون؟ لا تحركها تبين معك. تمام؟ حلو، حطها هناك. الحين وهلمه جره. جره. جره يقصدون فيها الجرة، شنو هلمه جره؟ لا يعني امه عندها جره. فتطورت صارت هلمه. زين هذه على السريع نسويها. يلا عشان ننتقل للاكله الثانية، نفس الفكرة قلنا. نعم. ما نكثر الحشو، بعدين الحشو راح النكهة راح تدش بالسمكه. فهذه تتمخمخ السمكة بالحشوه. ايوه حلوة تتمخمخ. ها عجبتني. انزين هذه تقريبا خلصنا. ابو بدر وين نخليها؟ طال عمرك ما بيكون عندنا مكان، يا ريت في الحين بتجيك، الحين بتجيك. روح. هذه جهزت. نعم. تقريبا. الحشوه طبعا شوية قاصرة بس يلا. لا مو قاصرة بس خفف عليها شوية. خلها على صوب، خلها على صوب تجيك. شيل هذه طال عمرك. الحين بنشيل هذه. عطني اياها. اي شيل هذه. يلا خلصنا. حطها هني، حط هذا الحين. يلا الحين الثالثة. روح تعال مني وعشان تشوفك الكاميرا خلي اجيب لك انا صينية. اي والله الله يروح. لا تطول ابو بدر تدني بروحي. زين نكملها نفس الفكرة على ما يجي ابو بدر. خلاص بهالطريقة جهزت الحشوه، الحين تنتظر النار. ابا بدر. سام طال عمرك. انا استانست، خذيت break ورحت شربت ماي. فريق كرة قدم. ها؟ اي زين طال عمرك، هذه بعد خلصنا. اشيل القفاز القديم. نعم. خلاص هذه عطية. انتهينا. قول. حلو؟ اي نعم. راهم الحين final. وين وصلت معاك؟ اي نعم. هذه السمكة مثل ما قلنا سوينا الحشوه بصل. خلها هني، خلها هني تبين معاك. ايوه حلو. بصل، فلفل اخضر بارد، ممكن نحط فلفل اخضر حار. صحيح، تعال هني. ايوه عندك طماط. بس كذي خليك ماسكهم. تاخذ من الكاميرا على عدالهم. يا سلام على هاللون، كسرة اللون الجميلة، واللي بعد مجملهم اللون الاخضر. اللون الاصفر هذا اللي موجود هني. هذا اسمه شيء ما يسويها. الحين ما يطبخها. انت متعمد جبت شو اسمه. ها يا علوك يا علوك. انزين خلاص نعزم على صوب. خلاص هذيل خلصنا منهم. نعزم على صوب. ننتقل الى المرحلة الجاية. حلو. زين ايش رايك ناخذ break صغير؟ اي والله ناخذ break صغير، نمشي العرق. ايه تعب وايد، نعدل سفرتنا عشان نبدي في التتبيله الثانية والشغله الثانية وتقصصه. لا تبعدون، ما احنا بعدين مو متاخر عليكم، شوي رد لكم. يا زينة ذكريني ليه طيبة بحور، ليه طيبة بحور، والشوق يناديني يمكن الدنيا تدور، يمكن الدنيا تدور، وارد ويا الصيف ولا البحر ولا الشتاء، ولا الشتاء ليه رد، ليه رد. هو تدري يوم صغير شو اقول؟ ايه احمد عبد الجبار رفيجي بالمدرسة جاحظ. إيه؟ اقول ولا الشتاء ليرة، يقول لي شنو ليرة؟ ليه رد. يا الزينة ذكريني ليه غيبة بحور، ليه غيبة بحور، والشوق يناديني يمكن والشنعدة تنطر. شنعدة شلون؟ شلون ودور بين شلون ما نسيتها والله، ضيعتني فيها قديمة، ضيعتني فيها. بس انت شكلك اكبر مني بوايد ابو بدر. انت اكبر قدر. حبيبي اكبر قدر. صدنا فيها. طال عمرك. طال عمرك. ردينا لكم عقب الفاصل، الحين فاصل الكنعدة. عطنا يا طال عمرك. الله ولا امر عليك. الله يا خباطه اللي صارت الكنعدة. يا لا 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 خباطه هالمالح رهيب. عندنا محل بالبحرين بدر ان شاء الله ذاقيت هالمرة بوديه. يلا. يسوي خباط. الله انظر اليها. هذا ينظر اليها. انظروا كم هي جميلة هذه الكنعده. زين طال عمرك. سم روح. سم الله عدوك. دربك خضر. نقص الذيل. اي روح. نعطيه طقه كذي. سكينتنا زينة. اي زين نقصه شرايح. نعم طال عمرك. نعم. زين شرايح صغيرة لان احنا نبي نخليه. تشيل القفشه من قدامك. أي. نعم تشيل هذا. نعم بنخليه بالجدر. زين ما نبي وايد ترى، ما بنسوي كلها، نخش منها. ايش رايك؟ اي لا تروح هذا. اي زين حطها كذي. حطها روح. دربك خضر. نجمعهم. دربك خضر، دربك خضر. هذه اي مو قلت لك انا اجيب لك مساعد شو اسمه؟ اي يلا بس نتصرف. تصرف. بدر دشيت الكشافه وانت صغير؟ انا تعلمت الطباخ في الكشافه. اي نعم. الكشاف يتصرف لازم. نعم الحين هو يغسلهم ويقصص لك اياهم، لا تشيلهم. زين هذه بعد وحده عن الحلال والحرام. والحرام. نعم يكفي هذا. وعندنا بعد لا كامل كامل. لا يلا اي خلي ياكلون يستانسون. اي انزين السمك تعبنا. روح شيبنا ترى يا ابو بدر. روح روح دربك خضر. هي روح. ايوه هي العربويه. هي الغتاويه. اوه ترى ما يصير ما يصير اثنين عرباويه. زين طال عمرك الراس شحلاته ها. اي بس نخشه، ما احب الراس. نقطة هناك. نقطة هناك بس قص لي هذا تكفى من هني. على حد على حد على حد. اي اي بس ايدك. يلا روح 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 روح. دربك خضر. خلاص يا جماعة عندنا واحد في الانتاج مأذيني من اول حلقة في برنامج جدير بو بدير للحين 24 ساعة يفتل بشواربه، فهذا شواربه والله العظيم نفس الحركة وكله يسوي كذي. سلم، انا اقول لكم سلم ياكل معانا، تشوفون انتم اليوم مو معانا، كله يفتل شواربه كذي كذي شواربه. لا تراوجها بعدين. طال عمرك بدر انا والله استحي امر عليك يا عادي عادي. هذا حق صاحبنا يا رامي. وهذا وياه بعد مرة واحدة لانها بنقص. يلا صار عندنا سكينة ثانية. رامي على ما تي وينكم ماري؟